بسم الله. السلام عليكم المشاهدين الكرام، كي دايرين الحبايب ديالي، كي دايرين الميمات، يا باوات، يا خوتي، يا خواتاتي، كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وباحسن حال ان شاء الله يا ربي، فيما كنتوا داخل الوطن وخارج الوطن. المهم الحبايب ديالي، كما كتشوفوا اليوم غنطيب الخبز في الفران د التراب. كنقول لكم شوفوا معايا الشطابه د الفران. ها انتم كما كتشوفوا الحبايب ديالي، هنا غنطيب الخبز ان شاء الله يا ربي. قبلوا عليا وصافي. وعلى هاد الفيديوهات الحبايب ديالي خطيكم عليا. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وباحسن الحال والاحوال ان شاء الله يا ربي. انتم كما كتشوفوا المراة مقيده قاعدة طرح الخبز في الفران. هنا كنوريكم الدار ديالنا الحبايب ديالي، كما كتشوفوا هذه اول دار عندنا الوالد ديالي هي هذه، واخا بناو الدار اخرى ما فرطوش في هذه، باقا محافظين عليها. والدار مزيونه عندها الفوقي والسفلي، تحت كيكون عندهم داك عندهم البلاصة فين كيعملوا الكسيبات بحال كراج كبير عندهم، والفوق عندهم البيوت. دابا نشارك معكم ان شاء الله يا ربي الدار من داخل ان شاء الله. ايوا الحبايب ديالي بخير وعلى خير. هنايا كما كتشوفوا كنوريكم الرمان والعنب. هنا خا كيصورني المشاهدين ديالي الحبايب، انا ما كنجبر لي يصورني، والله الا خاي مسكين هو اللي كيصورني هنايا. ها انتم كما كتشوفوا شفتوا الحبايب ديالي، كنقول لكم شوفوا معايا العنب، شوفوا معايا الرمان. الداليه تبارك الله مخلطه مع الرمان، شفتوا تبارك الله كيفاش عامله، اللهم بارك وزيد في ذلك يا ربي الكريم. هانتم كما كتشوفوا الحبايب ديالي كنوريكم الطبيعة ونوريكم المهم الحياة اليومية ديال الجبل كيفاش هي. هانتم كما كتشوفوا شفتوا الحبايب العنب ما شاء الله بدا كيطيب. هانتم كما كتشوفوا الحبايب ديالي كنطيب الخبز. بعد عملت الخبز وغلقت عليه ومشيت نوريكم، عاود رجعت ها انا كنحيدها. شفتوا الحبايب ديالي وقولوا انا حادقه، انا حادقه. فيما مشيت كنقضي الغرض. شفتوا الحبايب ديالي انا ما عندي شي مع طبيخه الفران هيدا د التراب، ما نكذبش عليكم والله الا ما كنطيبش فيه، قليل مرة. انتم كما كتشوفوا كنقول لكم راها خرجت الخبزة. انا ومرت خاي هنايا كنصاوبها ماشي غير بوحديتي، هي ما كتظهرش معايا وصافي. انتم كما كتشوفوا هنايا قلت لها جات الخبزة غزاله، الصلاة على النبي، الخبز كتجي كتحمق تبارك الله والصلاة على النبي. هايلة شفتوا خبزه قداش كيديروها في الجبل، قاد هكذا كلشي كيعمل الخبز بحال هيدايا، وتبارك الله كتعجن بزاف باش تبقى يومين 3 ايام ما تعجنش. كنقول لكم شو تبارك الله كيف جات الخبزة كتحمق، الصلاة على النبي، جات الخبز غزاله. هنا العائلة خاي قدامي بنيتات خويا، هانتوما كما كتشوفوا هذاك اللي واقف على الزنك هذا ديال الباب ديال الفران، هذاك هو هذاك حرك يقولوا له. وكاينه المطرح، المطرح هي كنعملوا فيها الخبز، والخور ماشي حرك، جحار كيقولوا له. هنا كنوريكم شوية في الطبيعة، هانتوما كما كتشوفوا كنقول لكم هذه الطريق هذه كطلع عند دار ولاد عمي من فوق. هانتوما كما كتشوفوا هذه الغرصه ديالنا، هاد البلاصة هذه هانتوما كما كتشوفوا هذه الدار كنوريها لكم من الجهة التحتانيه. كنقول لكم شوفوا كيفاش عامله، عندها الفوقي والسفلي، الفوقاني هما البيوت كما كتشوفوا كل بيت بالسرجم ديالو. هانتوما شفتوا فيها 4 ديال البيوت الجهة التحتانيه و3 الجهة الفوقانيه، وهاد الباب الصغير السرجم الصغيورين اللي كتشوفوا هذيك التحتانيه، يعني ديال هاد البلاصة، هاد الباب الصغير هادي اللي كتشوفوا من هنا كيدخلوا الكسيبه من تما. هنا كنوريكم الشجرة ديال الكرموس، كرموس ان شاء الله ديال الخريف هي هادي، اما ديال الصيف دازت ها هي ديال الخريف. هنا كنوريكم شوية في الطبيعة كما كتشوفوا. غنوريكم هنا واحد البليصه زوينة عندي من المعاز كنعمل فيها المعاز. انا هنا غنعدي ان شاء الله هاد الخندق، كنقولوا له حنا الخندق، جات ما بين الدار والدار الخندق. ادم معايا حتى هو كيبان معايا، ها انتم كما كتشوفوا شفتوا. هنا غنعدي انا نديك الخندق عديته، ودابا غندخل للبلاصه فين عندي ما معز. انا داخله هنا غنعيط نقول زيد هنا. شفتوا عيط له باش يجي عندي. ها انتم كما كتشوفوا هنا غندخل لديك البلاصة فين عندهم المعاز، كما عندها معيزات مزيونين الصلاة على النبي، حنينين وبويضين. شادي خصها عاد تهرب، انا كنرضى خصها تهرب. ها انتم الحبايب ديالي كما كتشوفوا ديك البلاصة عاملاها تحت الدار باش هكا المعاز كيقيلوا بغرط عينه. وكتعطيهم الماكلة، وفي اللي كتدخلهم الموطع ديالهم. كانوا عندهم معيزات بدا، حيت تجدي في العيد كان كبير تبارك الله عندهم. هانتوما كما كتشوفوا هزيته وحنينين حنينين تبارك الله ما شاء الله يا ربي. كنقول لهم اجيو تاكلوا اجيو. الصلاة على النبي شحال مزيونين، يا ربي تحميهم يا ربي. هانتوما كما كتشوفوا هنا كنوريكم عاوتاني الرومان، وغادي نوريكم ان شاء الله يا ربي البنات الحياة اليومية ديالنا في البادية. قبلوا عليا وعلى الفيديوهات ديالي، وتعاونوا معايا ب les likes والكومونتيرات وال partage الى خطيكم عليا. وكنشكر الناس اللي دخلوا عندي جداد كيفرحوني، كل ما دخل شي واحد كيطلع لي الاشتراك ديالو كنفرح، كنقول لك مرحبا بك اختي ولا خويا، مرحبا بك، والقناة قناتكم والدار داركم، واللي بغى يجي عندنا البادية ديالنا يجي مرحبا والف مرحبا. رقم التليفون ديالي غنبقى نحطو يوميا اسفل الفيديو، اللي بغى يتصل بيا مرحبا، واللي بغى يجي عندنا مرحبا. وكنشكر الخوت اللي دخلوا هنايا الحبايب ديالي، كنقطع الهضرة. شفتوا هنايا غادي ندخلوا للدار من فوق، غنوريكم في الصاله تما كنحطوا الخبز باش كتبرد. ها هي هنايا غنحطوا الخبز، غنحطها تبرد. شفتوها كتحطها مرت خويا في هذاك الطبلة وفوق السدادر حتى كتبرد مزيان، عاد كتجمع، لان لا جمعتها على بعضيتها عاد حماطله، لان نتوما عارفين دابا مع الصهد وداك الشيء. هاي شوف تبارك الله شحال الخبيزه كتبدا هنايا، كيبقاو 3 ايام 4 ايام ما تعجن، على حسب عندهم الشقا وداك الشيء في البادية عندهم الشقا. هنايا الحبايب ديالي كنوريكم كنا في السوق، ودابا ها هو دا الدار، يعني الا قطع وصافي. ما صورت لكمش هنا بزاف حيت التليفون كان تسالى لي من الصهد، هادي غير قطع وصافي وريت لكم. غنوريكم جينا من السوق وغنغسل الحوت هنايا، غنعدل الغدا في البادية، يعني العشاء ماشي الغدا، الحوت عدلته للعشاء انا واختي. هانتوما كما كتشوفوا هنايا حنا ماشيين، كنوريكم عا شوية في الطريق وصافي د الاربعة بني حسن. من بعد عندي فيديوهات المشاهدين، غنلوح لكم فيديوهات واعرين نوريكم الطريق ديال عندي هيدا مسافرة، وريتكم نوريكم ان شاء الله الطبيعة ديالنا، نوريكم الطريق كيفاش عامله، يعني الدنيا مزيونه. اللي بغى يجي للشمال يجي مرحبا به. هانتوما كما كتشوفوا الحبايب ديالي حنا قربنا نوصلوا لحدا الدار. هنا الحبايب ديالي جبنا الحوت غنغسلو، وريتكم الحوت راه جبناه من السوق. هانتوما كما كتشوفوا غنغسلو الحبايب ديالي ونولي معكم هيدا باش نقليه ونوريكم الطريقة ديال الشقة ديال البادية. هانتوما كنوريكم هنا عامله كرسي وعنجلس، شوفوا على منظر شحال زوين، يعني كتغسلوا الحوت والمنظر ديال هذا زوين كيحمق. هانتوما هنايا الحبايب ديالي من بعد ما غسلتو وعملته في الطحين غنقليه في المقله. هانتوما كما كتشوفوا شفتوا. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا. انا بغيت نشعل الكانون ولكن الحرارة ما قدرتش والله الا قلت عاد نعملو عا هيدا في الريشو صافي. نوريكم هنا قلت لكم تشوفوا اختي عدلت له التشارميله، هي اللي عدلات اختي. انا كنت مشيت عند بنت خويا وجيت جبرتها هي عدلت له التشارموله ديالو. هانتوما كما كتشوفوا كنوريكم كنقليوه، شفتوا تبارك الله وكيجي لذيذ المشاهدين، مشاهدكم فيه والله الا واخا فوق الريشو. المهم الحاجة البادية كتجي واعرة. هنايا الليلة الحبايب مورا المغرب صلينا المغرب عاد جيت كنقلي الحوت، كنعمل عفتي وتا الزيت شوية د الزيت هيدا وكيتقلى. من الاحسن الحوت الا بغيتو تقلو ما بقاولوش الزيت باش كيجي زوين وكيجي مقرمل. هاد الفكرة هادي ديما كنعملها انا، كيجي الحوت شفتو ما كاينش الزيت بزاف، كيجي الحوت مقرمل وما كيجيش شارب الزيت، وعنقصوا له شوية البوطه وصافي. هانتوما كتشوفوا هنا انا كنقلي الحوت وكنهضر مع اختي كنقول لها انايا الطياب ديال الريشو شوية اللي يجينا صعيب، ماشي بحال البوطه. قالت لي اختي لا بحال البوطه بحال الريشو. المهم الوالدة عامله الريشو هنا باش كتبقى الكوزينة نقية وكتبقى الدار نقية من ريحه ديال الحوت. هذاك البيت هذاك اللي شفتو وريتكم راه سبق اللي صورته معاكم، هذا كنوريكم تما فين كيوجدوا باش كتبقى لهم الكوزينة نقية والدار نقية من ريحه الحوت. ها هي كنوريكم البيت كيفاش عامل، كيطيب بالنار كيطيبوا فيه. انا الاضاءة عندي قليله المشاهدين قبلوا عليا وصافي والله الا عال الاضاءة ديال التليفون حيتاش الضوء قليل في هذاك البيت تاع واحد البوله وما كتضويش مزيان واسهل. شفتوا الليل دابا هنا كنقلي الحوت الحبايب ديالي باش ننزلوا نتعشاو، وغنوريكم واحد اللقطة نغدا من الصباح، يعني نهار الخميس في الصباح غنوريكم واحد اللقطة عاوتاني مزيونه واخا ماشي فيديو طويل قبلوا عليا وصافي. الحبايب ديالي كنشارك معكم اليوميات ديالنا كما هي بكل تواضع، يعني ما كانتش ما حتى حاجة. داك البروتوكول ما غنبقاش نعملو. ها انتم كما كتشوفوا هنايا كنقلي الحوت وخدامه كنوريكم ونهضر. ساعة اضطريت نعمل المونتاج حيت جا الصداع ديال العيال صغيورين. المهم ما جاش الفيديو كما كنت خاصني، فاضطريت نركب له يعني الصوت، درت له مونتاج. هنا الحبايب ديالنا كنهضر معاكم كنقول لكم الحبايب ديالي ما تقولوش ام ادم ماشي حادقه، حتى في الجبل كنعمل الشغل ديال الجبل. ها انتم انا قليت الحوت وكنوريه لكم، وكنت غنوريكم حتى الطابله ديال العشاء لكن ما كتبش وريتكم. عاد طبيصل ديال الحوت هو مقلي دابا معوط نيشان ومقرمله المشاهدين. كيجي واحد قرميله فاش غنقول لكم حسن واخا نقليوها في المدينة والله ما كيجي هيدا، وكيجي لذيذ سبحان الله العظيم. الماكلة البادية والخبز البادية احسن اكله، كلشي طبيعي الصراحة. الله انتم الحبايب ديالي هنايا غنوريكم خايج وولدو من كيشبكوا كما كتشوفوا الزرع فوق البغلة. بعد نشارك معكم اللي يكون يدرس ان شاء الله وكلشي هو عاملو فوق البغلة. هذا العايل دخاي.